السلام عليكم clients، الناس العزاز. اليوم الاثنين ياك، اليوم بدينا الخدمه، بدينا الصباح مع 9 10 طلقنا. الناس اللي باغا تقدى تقدى تقدى. نقول لكم واحد الحاجه، انا ما كنفرض على حتى واحد يجي عندي، اللي بغى يجي عندي راه مرحبا به. الحمد لله تقداو من عندنا الناس المغرب كامل، تقداو من عندنا الجالية المقيمه باوروبا، صيفطنا السلعة للخليج، مشات السلعة ديالي حتى لميريكان وكندا. هادشي راه بشهادة الجميع. الحمد لله الناس باغيين، الناس باغيين تقداو معايا، والسلعه ديالي الحمد لله لحد الان باقي ما لقيت حتى شي مشكل، الحمد لله والشكر. علاش؟ خدام معقول وخدام بما يرضي الله، ما فينا لا trucage لا والو، نتحاسب عليها قدام الله. الا نجيب لكم شي حاجة ما هياش نتحاسب عليها قدام الله. الا حطيت شي حاجة عندي في المحل هو عالم عليها. الحمد لله عندنا سمعه، عندنا سميه، خدامين عليها. واخا تاديت ديال بصح، تاديت. ما غنقولش لكم واش واقع ليا، واش عندي، واش كان واقع لي شي حوايج، وقع لشي واحد يتكوانسه، ورغم ذلك ما كنبغيش ندخل المشاكل ديالي والحياة ديالي الشخصية في les lives، في les فيديوهات. كنخلي ديما داك الاشفاق المرح الضحوك اللي كيضحك مع الناس، كيضحك مع ال client، اللي كي présenter ال produit ديالو. ما كندخلش المشاكل ديالي وداك الشيء اللي واقع ليا باش بنادم كامل يعرف. والحمد لله بجهد الله سبحانه وتعالى وبرضات الوالدين وبحب الناس غادي الحمد لله مزيان. حاجة وحده، الناس اللي تقداو من عندي، شفت دابا واحد ال commentaire ديال واحد الاخت تقداتو، قالت لهم انا راه مشيت تقديت من عنده، دير لي ال top، السلعة ال top. الحمد لله كاين شي client كيشجعك، ال client اللي كيجي يتقدم من عندي راه الا قال شي commentaire زوين راه كنفرح، النفسية ديالي كتفرح. انا باغي منكم والو الناس، وباغي والو منكم. انا كنحط produit ديالي، كنقولش بنادم جيو عندي، عمر ما قلت لشي واحد جي عندي ولا خذ من عندي. الحمد لله كنحطوا شي حاجة، الناس من الاخر، الناس باغيين يتقداو من عندي. وفين ما مشيت كنلقى اقبال كبير لواحد الدرجة اللي وليت كنمشي شي بلاصة عامرة، ها هو اشفاق، الناس يعنقوا، الناس يبوسوا، العيالات يداعاو. الحمد لله راه السمعة مزيانه، ما باغيش شي واحد يطلع يشوه ليا السمعة ديالي. واللي جات عندنا، الحمد لله راه كنقول لك راه دوزت، غنقول الالاف، 10,000 ديال البشر اللي دوزت في التجارة، عمر شي وحده ما تشكات من ال produit ولا تشكات من المعاملة. اللي جات عندنا راه بحال جاية عند خوها. حنا الحمد لله عندنا مع التجارة ما كاين لا لا، يجيو عندنا نضحكوا معاهم، نشطوا معاهم. عندك ما عندكش، كنعاود نقول ناكد عليها، عندك ما عندكش. عمركم تقول اشفاق تقول مشيت عنده وجا معايا، ولا مشيت خاصني فلوس وردني. كيجيو عندي انا اناسي، كيجيو عندي ناس ياكلوا ويشربوا تيبانوا والديهم، اللي ما عندهاش فلوس transport كنعطيوها لها، واللي جابوا وقت غدا كتغدى معانا. هادشي بشهادة الجميع. والحمد لله حنا بدينا في برنوس، بدينا اليوم حلينا البيبان، اليوم كنترزقوا على الله. خليونا الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. خليو هاد الوليد خدام، ما باغي منكم والو اخويا، انا ما باغي والو. انا ما كنقول بنادم تعاون معايا، ما كنقول والو، خلي ضروري عندي. الله يرحم لكم الوالدين، خليوني خدام tranquille. هادشي اللي باغي. تخيل معايا واحد واصل كيقول لكم غا خليوني خدام، ما بعدو مني، يلاه شي اخر. ما كنطلب، ما كنسعى، ما كنقول لكم لا عاونوني لا عطيوني، ما كنبكي ما كنشكي. 33 عام باقي عندي الدراري وسط خوتي، ما فهموها راه غيفهموها الدراري اللي عارفين. ما كندويش على دوك je m'appelle وهذوك، لا، كندوي مع ولاد الشعب. 33 عام عندي الدراري مع الخوت، مضربه كتضغط وكتطلع، ما عندي عقارات، ما عندي compte في البنك، ما عندي والو. الله يرحم لكم الوالدين، خليونا خدامين، راه كافة. راه كنعاود نقول لكم 100,000 مرة كافة، راه كافة. خليونا خدامين، الله يرحم لكم الوالدين والله يعاونكم.